اليوم غادي تعرفوا بان البوفه تقد تهدم لك حياتك الا جربتيها مرة واحدة. غادي نعاود لكم قصة ديال واحد الدري اللي تواصل معايا وبغى يوصل الرسالة ديالو لاي واحد يمكن يكون غادي في هاد الطريق. هذا واحد الدري، عرفتوا دوك الدراري اللي تيكونوا tranquille، ولاد حومتنا اللي ما تيديروا والو، تنعرفوهم. بدات تقول الدري tranquille راه تيقرا مزيان، وهادي كان عايش حياته عادي، كيقرا مزيان، لا صداع لا مشاكل. المهم الدري مهلي في راسو حتى وصل ل 20 عام، عرف على واحد جوج دراري، بدا كيمشي معاهم القهاوي ديال الشيشة. هانيه مثل هنا الدنيا هانيه. في البداية كان عاد تيجلس معاهم، كيعجبو الجو، الضحك، الموسيقى ديال ديك البلاصة. وكان واحد النهار قال علاش لا انا نجرب مرة واحدة، ومن تما بدات القصة. راكم عارفين المرة الاولى ديال الشيشة بدا تيضرو راسو، وكوخا كنت عجباتو. من بعد ولا كيديرها ديما، في اي وقيته تيمشيو للقهوة ولا تيكميها. من بعد تعرفوا على واحد الجبنات ولاو تيمشيو يقصروا في واحد الدار، وهذوك الجبنات ولاو تيجيبوا معاهم الغبرة. في الاول الدري ما كانش ناوي يجرب، وكان الجو كان مزيان، الضحك والبليه دايرة بحال هكا، هذا هو الجو ديالو. هو يقول مع راسو علاش لا ما نجربش انايا، اي مرة واحدة ما غاديش تعرفني. ولكن ديك المرة واحدة رجعت العادة، والعادة ولات ادمان. بداو كيجلسوا مرة في السيمانة، من بعد ولات جلسه ضرورية خصهم ديما يديروها كل نهار. حتى لواحد المرة هما يقولوا علاش ما نطيبوهاش بحال البوفه نصاوبوها. دخلوا اليوتيوب شافوا الطريقة كيفاش هما يصاوبوها، ومن هنا غادي تبدا المرحلة ديال السقوط الحر. اول مرة كماوه كان واحد الاحساس غريب على ما عاود ليا، وجهو تبنج عليه، دماغه حبس على التفكير، بقى داير في راسو خصو غير فوقاش يكميها مرة اخرى. ومن بعد كلشي تبدل، ما بقاش كينعس مزيان، ما بقاش باغي يدير حتى حاجة لا في حياته ولا في خدمته ولا في كلشي. هذوك الصحاب تفرقوا، ولكن البلية بقات. هو كانت عنده الطوموبيل ديالو، كان شاريها بالكريدي، من بعد باعها باش يشري البوفه. وخلى لي message، انا لقيت اللي هضر معايا كان غادي شاد الطريق، كان غادي شاد الطريق باش يشري البوفه ويرجع، تيضرب جوج سوايع ديال الطريق aller وجوج سوايع retour باش يشريها. العائلة بعدات عليه، الجيران ولاو كيشوفوا فيه واحد النظرة خايبة، صحابو القدام مابقاوش يهضروا معاه، وديك الحياة اللي كانت زوينة عنده تبدلات بسبب البلية. واليوم هو باغي يوصل الرسالة ديالو، انا غير تنعاود في بلاصتو، بان البوفه راه كتهدم الواحد حياته بلا ما تيحس. ما تقولش غنجرب زعما مرة واحدة، حيت تجربه واحدة تقدر تكون الطريق اللي ما تبقاش ترجع منه. وهذا الشيء راه السم يقدم وسط لك دمك، يهلكك، يسد عليك كاع البيبان. واللي مازال بعيد يبقى بعيد، واللي طاح راه مازال عنده الفرصة فين يرجع. واخا راه الهضرة ساهله، ولكن الفعل هو اللي صعيب. تهلا.